هذا الشخص لازم ينعدم، هذا الشخص لازم ينعدم حتى يصير عبره لكل شخص يتصرف هيك تصرف. قصة الطفلة كوثر اللي انتشرت قبل اسبوع، اللي قتلوها اهلها، والله ليش؟ لان ما اخذت ابن عمها، واللي تفنن بقتلها اخوها. يوم تم العثور على جثمان الطفلة كوثر بعد ما اعترف اخوها بقتلها. حسبي الله ونعم الوكيل. يعني انت وصلت وياك لهاي المرحلة، يعني والله ما اقدر اعرض لكم حتى الصورة بصورة واضحة. عذبين البنية عذاب ما صاير. استغفر الله العلي العظيم. الله اكبر عليكم، انتم شنو من بشر انتم؟ اتمنى من كل شخص يشاهد الفيديو سوى اعاده نشر للفيديو حتى يوصل للجميع وتبين حقيقة الطفلة كوثر شلون تم تعذيبها من قبل اخوها المجرم. حسبي الله ونعم الوكيل. واتمنى من الدولة ياخذون الاجراءات اللازمة، وهذا الشخص لازم ينعدم، هذا الشخص لازم ينعدم حتى يصير عبره لكل شخص يتصرف هيك تصرف. يعني مستحيل يكون بشر هذا، والله العظيم مستحيل يكون بشر هذا. حرامات حتى يبقى بالسجن هذا. هذا وجوده بالحياة خسارة.